تقول لنا كلمة، لكن راهي معك هي ولا بنتها، تقول لنا كلمة، راه على المباشر. هاي، الو، السلام عليكم اختي، مبروك على الوالدة تاعك بعاج غنية. رانا مدارين live، حنا رانا في الليبي. ها يعطينا صغري على الحاجة الوالدة تاعك، هذه الفرحة ما قدرتش تهضر خلاص.